الزول مسا الخير في اللون ان شاء الله هاتسيلي بخير وعلى خير. نغالد نديبريفيث الماتش تمدي تاكي لاجياسكا كونتر الاربعة. تمليليث ما كنت ولا متكفى سيون كيسوي عريون خلان بوال راد نمسليث في تمليليث كي وندينا قيمتنا وتتشو ثرا اتلايكي مواتابوني مالاشان ميلا وطابوني مرا تبريفي تخمى فيديو كياسكا قلي مازالي شويه هلكا مي الخاطري ومدارات قيمه كانت تحرق ديكي تحرق ديكي تمليلي ثاكي وجماعة تصاع كان كبلا ماني غداول وتفكع رايي والشركة كيدون ان شاء الله. خلال تمثال قلنا قال دنينيث بلا لحية بلا ثوكثين خلاني مو تعجب على الهضور على تحضرا اوروزمون خلان يقلان يدي وزران تمولي يمكن يدي الفايدة على لاجياسكا توليض ليكيب اكن تبدا تلغوغا تلحو بلا لونترينور حتى دنينيث عيناني تلحو بلا لونترينور بلا بريباراتور فيزيك يبغى دير بريباراتور يلان يسفكند لي ليميتيس ولي جوار نتوالي ديك السن دير لا ميطون ثامن زوث كان لاني كودي عيان وزدتي الحالة الحون ماشي د اللعب على اللعب كصد يسيا غي طوف ستيل اللعبة قديم يقوال فوق جمعة مي ريان افوارا كل ليكيبني وكل ليكيب هاكي ليكيبني إلا ديس بن شعيرة إلا ديس بن شريفة لان لي كادر يكثو قيمة دي ليكيب بوندون 2 ans اما 3 ans ولي كاليتي كسا بن شعيرة وانتي شعيرة منصوري مام بلاصة لعبن بن شعيرة يف منصوري مليح هاد مسليثة في لاكومبو واش تكشم لاجياسكا تكشمد الناد يوكنا تسلعبن لي جوار يلعبن تاقوش تفريق مي ولا لان كان لي جوار نظن شكشمد سيدي صالح داس بيك بلاص ندوخا سيدي صالح ساكن نوع الفلاس والغلطة البيت جو بونس يتكا شويه ديال سميت هاد المسليس تفاصيل نادي شكشمد سيدي صالح كارو دومبيا الشيخي شفوت فوالا كي الشيخي كوذ بوحكاك بن عبدي اوقاسي منصوري بن سايح كابيتان بن ساحة أكل موجب لاجياسكا تكشم التمليليث إوا كنا تلعب بالون أكني نوالف سيا تسلسل بالون ديال القاعة ونكون نتفاهمد ونعاود نستاتيزيو زوم ليكيب مارداس داس كي تغلق على دفير كلعب راكو داس تغلق على دفير وترجو ما كان لي كونترا ديالين مالا انت لي كونتريون دي سويين لا تواغيث ما زواريك ريسويين نروح حتى تعدي لا مولاش اخويا تلعب في تنقيط داش تاكي طارون دوبوي خلال السنين هيك اكني قلا الحال تكشمت ليكيب سيات بروبوزي اللعب في بريمير ميطون بسلاف بريمير ميطون مازال ولا عاد كفي بريمير ميطون اي تدو الوقت لي جوور خدمن لي زيفور النير خدمنا لي زيفور مي مرة ثلاثة ذي البلون كاموينا مرة ثلاثة يوت فاس فاس بسليغ دقيقة 23 بن سايح وذم غير وذم يصروح ليكيليبر فينا ويراطي ادينا صاريف ادينا صاريف طارونت الحوايج كي وي صاريف مي لقد كري لي زوكازيو ثيا ذي الماتش ما كاين ذي لي زيكيب يتغلقن اللعب وذمر الكارديان هكدا سيوتيكل تسناتيكال
ديال الماتش اكن ولا تيوتيكل الماتش كان ولا تيبتي دي دقيقة تيس 23 بن سايح وذم غير وذم وفهم غير مكيس يروح لكليب المسألة داف بن سايح النادى جوراكي سا لامبورطونس مقروث إل جروب مي كوين يعني تكنيك يخش شوية توغي زمرا هذا يخدم أما خير ديال أكسيوني نزرا يروح لكليب مي لا فاسون مكي يدوار سو بالون مكي ثيروتري يسخصف شوية التخمام يوكنا ديال روتري ديالنا ثو يزمر هذه اللي من جوار كلان تمايس يا سوا دي تيري يا سوا دي موديو بدا كل بلاصيني مانيس بيان وكنا دي تيري هذيك الشم دي سوي 6 دقيقة 30 دومبيا ماركا البيت ماشي سلاب بالا اللي تاع كوفرو منصوري روتراتيد تخربضا كل حالة ماركات ابرين ولاد لارفا سمي تيخاري البلوكني ثوليت شوية طفانا اللعب طفانا اللعب ماشي ساعة لي جوار خيرنا نحس ساعة خطي ماشي دانشتك اتواليض الفيزيك كوتي فيزيك لارفا اتيد كومباريت لاج ياسكا سي انكومبارابل سبحان الله ليكيب لي بروميي ميطون لا نخلي جوار عيان كو في مارشياكي يبدا دوزيام ميطون كاروم سلا كارتروجي فاخ كمل الماتش 10 كمل الماتش 10 ختيني سير ليكيب شغل اكثر في حضان زيرو سير ليكيب تاع عيان لي جوار عيان هاد السير كاسود سير لي جوار عيان وزمينا لعبني لا بن عبد يعطيه الصحة وكي ريانا دير فلاس بن عبدي شاك فوا دي تمدو يخدم خديميس مي لي زوطر جوار عيان وزمينا لعب والصعيدة لا كاليتي نشو شات لعب دار زات وشي غير يكثر في هذا شي تخمض هي شي تخدم دار زات عارف دير اللعب اغلق لعب على حساب لي كاباسيتي لي جواري الصعيد اخويا يمكن يزمر اللعبه الكونترا لا بخما اللعبه في البلوك هكا تصل الكونترا هاتي داوي هكا هذه يا رب دا السزعه انت شو ليكيب رادياس ميك تشالات ندير اللعب وليكيب لارفا تقيم كونسونطري اولين روتري سيدي صالح ثينا فيما غارة فيما غير كينكيز راه صابانون ما راه تعاون ملاكسيو ماشي صابانون كينكيز غير لي جوور ويبعد مليح تو يزمر يزل صابانون ثي ديفيس يفوسيس نعطي الطوف نعزا شاس يخمم المهم يكسي لا زوني مي ضرب واش تاكي بون ماشي تاكي واش نزل سيدي صالح نهضرت فلاس الكارديان العالي مي التفاصيل كي ثي مزيانين تكونسونطري على داك السن وين تاكدي شوي ابري الا المونك نجور ثم حديث كارومي جات الفراغ فانس الجهايس مخر وضع كل حاله ديجا كنت نقلك ديال الميزيرا ثريض يفاغو جوور توحل كل حاله هاد نزيت الشيخي يمكن سكيمي يدير لا جاسكا ولا تيلعب يسعى لي كاليتي الجوار كيما شوري سير مي وسينا مكان تيستخدم يا الماذي يلعب هذه فيها كوتي يا الماذي يلعب هذه فيها كوتي ماشي زعما دايوسي جايس دي يسارو تريني باش مركن انا ثرا لا ديريكسيون كيما ما تبغى اتوقع ربي ديك نكوني مويث تولونا في لاجياسكا ما تبغى ربي ديكنا اسيدي وتروحوا ثرا قيمه ديال لاجياسكا تبغى ما كرسي قيمه كرسي هو ثاني كان لونترينور امك ديال الماتش ماكي طونط مع قصدي مريض ديماراج العالي ابري 3 لي ماتش سي وديك سنتني ساد الاربعه كلاسين تنقاروت كي وياك سنتنقينا في سيوزو تاكي ليكيب شوشا ثروه تاع الغوغا اسكو تاكي ليكيب شوشا ثروه تاع الغوغا امك تصرح ديال لونترينور ديال الماتش يشبان واكي امك صافي خديمك نسمعنا غير خدم اما كنو تيخدم خطر سمعنا كومبليتناش وجادنا 15 جور كومبليتناش وجادن يثم ليلي ثاكي ثم ليلي ولا شي سلي
تلقى عندها فما ندير من الجواف قلنا ماشي السبد نتسبين ماشي دعاير ثنا عند الجواف كثرنا دا شو الشغل كي يتقرر يسعى لي بروبليم يسعى كذا يسعى كذا خطي يتقرر الهضره كي اسكو ثاكي تسيلحي ليكيب بروفيسيونيل اسكو ثاكي تسيلحي ليكيب بروفيسيونيل سبحان الله. انت تراجع تمليليث لو 28 كي يقوش التفريق لو 25 كتروح على سواتيني لا جياسكا تقيم 3 ايام ديالنا 28 تلعب لو 29 دوغ الجزائر ما الا سلافاسون كاع تلعب في مليليثني هذا مدن الفورفي خير مارغيتو جياسكا ذي سومد كلش باش نتمود الفورفي خير ما الا النيفو كيشوش غتلعب تشلموا لي جوار يمكن تشلموا لي جوار تلوما وكذا سلحي انت تربعتك فوالا كون راه ينون يهمنا بزاف ما تسمى راه ينون انت مسلمه كي تبغى مي لو انا تبدل السيره لا جياسكا خاطر ما تكمل هكا الوسيف 4 مليليين 4 مع ذالن صروح 8 تنقيضين إشاك توتال إشاك توتال سي 12 تنقيضين تيود على 4 أو موا أداوي 6 أو موا تسروح ونص أو موا داوي 6 كتشيني تسروح 8 تنقيضين جاون لهنا